جميل. إليك الآن نموذجا لمناظرة واقعية حقيقية ومباشرة بين طرفين حول موضوع مرجعية الأخلاق بين المسلم واللاديني. المناظرة مكتوبة بصيغة حوار حي، وكأنك تشاهدها أو تقرأها من تسجيل صوتي أو فيديو. سأعرض لك الجولة الأولى بالكامل كمثال، بصوت الطرفين وبأسلوب منطقي محترم وواقعي كما تجري المناظرات الأكاديمية والفكرية. الجولة الأولى: ما هي الأخلاق؟ ومن أين تستمد مرجعيتها؟ المقدم: مرحبا بكم في مناظرتنا الفكرية التي تدور حول سؤال جوهري يهم كل إنسان على هذه الأرض: من أين تأتي الأخلاق؟ وهل تحتاج إلى مرجعية دينية كي تكون ملزمة؟ نستضيف اليوم طرفين محترمين. الطرف الأول الأستاذ أحمد منصور، باحث في الفكر الإسلامي. الطرف الثاني الأستاذ مازن طه، ناشط في مجال الفلسفة والإنسانيات، لا يتبنى مرجعية دينية. في هذه الجولة سيقدم كل طرف رؤيته لمفهوم الأخلاق وأصلها ولماذا هي ملزمة للبشر. سنبدأ مع الأستاذ أحمد منصور. شكرا لكم. بداية، لا بد أن ندرك أن الأخلاق ليست مجرد سلوك اجتماعي، بل هي نظام قيمي يحكم أفعال الإنسان ويميز بين الخير والشر والعدل والظلم والحق والباطل. في المنظور الإسلامي، مرجعية الأخلاق هي الله سبحانه وتعالى الذي خلق الإنسان وعلمه ووجهه. الأخلاق في الإسلام ليست نسبية ولا تخضع لأهواء المجتمعات، بل هي ثابتة لأنها صادرة من مصدر مطلق عليم حكيم يعرف النفس البشرية ويضع لها المنهج الذي يصلحها. القرآن مثلا يقول: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، ويقول: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. فالنموذج الأخلاقي الكامل في الإسلام هو الرسول محمد الذي كان يلقب بالصادق الأمين حتى من قبل أن يبعث نبيا. ومن دون هذه المرجعية الإلهية فإن مفهوم الأخلاق ينهار. ما الذي يمنع القوي من أكل الضعيف؟ أو أن يبرر الإنسان الشر إن رآه نافعا له؟ إن لم يكن هناك إله يراقب ويحاسب ويوجه، فلماذا أكون صادقا أو رحيما أو عفيفا حين لا يراني أحد؟ الأخلاق بلا إله بلا معنى حقيقي، لأنها تتحول إلى اتفاقات متغيرة لا تلزم أحدا إلا بمزاجه. ماذا دقيقة. أشكرك أخي أحمد على هذا الطرح، لكن اسمح لي أن أختلف جذريا. أنا أرى أن الأخلاق لا تحتاج إلى دين كي تكون موجودة أو كي تكون ملزمة. الإنسان كائن اجتماعي، تطور عبر التاريخ وعاش في جماعات، وكان لابد أن يطور سلوكا يسهم في بقاء الجماعة، مثل التعاون، العدل، الرحمة، التضامن. هذه القيم نشأت تجريبيا وجربتها المجتمعات وتطورت وتراكمت عبر الفلسفة والعرف والقانون. خذ مثالا بسيطا: لا تقتل. هل نحتاج وحيا إلهيا لنعرف أن القتل خطأ؟ لا. الطفل الصغير يعرف بالفطرة أن الاعتداء مؤذن وغير مقبول. الإنسان يشعر بالخجل حين يظلم حتى لو لم يكن هناك عقاب إلهي. ثم الأخلاق في الدين ليست دائما أخلاقية. لدينا في التاريخ الديني حروب دينية، قمع نساء، عقوبات قاسية، وتبريرات للعنف باسم المقدس. فهل هذا هو الثابت؟ أم أن الأخلاق تتطور بينما بعض النصوص تبقى جامدة؟ الأخلاق عندي نابعة من الضمير الإنساني والعقل، وليس من المقبول ربط فعل الخير بالخوف من نار أو رجاء في جنة. الإنسان يمكن أن يكون صادقا، عطوفا، نزيها، لأنه يحترم ذاته ويقدر الآخر، لا لأنه يخشى حسابا بعد الموت. وأخيرا، هل المجتمعات التي لا تتدين متفلتة أخلاقيا؟ كندا، النرويج، اليابان مجتمعات علمانية وتتفوق في الحقوق، الصدق، الشفافية. فهل الأخلاق انعدمت فيها؟ قطعا لا. التعقيب المتبادل. زنطة: أشكرك يا مازن، لكنك وقعت في فخ النسبية. لو كانت الأخلاق نسبية فبأي حق ندين النازيين أو المجرمين؟ هم أيضا طور أخلاقهم حسب ما يرونه مفيدا لهم. من دون مرجع أعلى لا أحد يستطيع أن يقول هذا الفعل شر مطلق.
ثم إن الأخلاق التي تغير كل جيل لا تصنع حضارة متينة، بل فوضى قيمية. أنت تفترض أن الدين يعطي أخلاقا ثابتة، لكنه في الواقع يفسر بطرق متباينة جدا. هناك من يذبح باسم الدين، وهناك من يبني. الإنسان لا يحتاج إلى دين ليعرف أن القتل والسرقة خطأ، بل يحتاج إلى تربية وتعليم ومجتمع صالح. المرجعية الأخلاقية موجودة في العقل الجمعي، في الإنسانية، في القانون، لا في السماء فقط. نهاية الجولة الأولى. المقدم: نشكركما على هذه الجولة الثرية. لقد طرح الطرفان مفاهيم جوهرية. أحمد يرى أن الأخلاق لا تستقيم بلا خالق ومصدر مطلق. مازن يرى أن العقل والتجربة كافيان لتكوين منظومة أخلاقية فعالة. سننتقل في الجولة الثانية إلى سؤال أعمق: هل الخير والشر مطلقان أم نسبيان؟ وكيف نحددهما؟ ابقوا معنا. رائع. إليك الآن الجولة الثانية: هل الخير والشر مطلقان أم نسبيان؟ الموضوع: هل توجد قيم أخلاقية مطلقة، أم أن مفهوم الخير والشر يختلف حسب الزمان والمكان والثقافة؟ المقدم: مرحبا مجددا، نحييكم في الجولة الثانية من مناظرتنا حول مرجعية الأخلاق بين المسلم واللاديني. في الجولة السابقة ناقشنا ما هي الأخلاق، واليوم نسأل: هل الخير والشر قيم مطلقة، أم أنهما مفهومان نسبيان يختلفان من مجتمع إلى آخر؟ نبدأ مع الأستاذ مازن هذه المرة. مازن طه: شكرا، وأبدأ بتصحيح شائع. كثيرا ما يظن أن القول بنسبية الأخلاق يعني أننا نبرر كل شيء، أو نقول إن كل شيء مباح، وهذا غير دقيق. أنا أقول: الخير والشر ليس مطلق بشكل موضوعي خارج التجربة البشرية، بل هما مفهومان اجتماعيان يتشكلان عبر التاريخ والتجربة والثقافة. مثلا في العصور القديمة كان الرق مقبولا أخلاقيا، بل في بعض الأديان كان منظما بقوانين. اليوم نراه جريمة بشعة. لماذا؟ لأن نظرتنا إلى كرامة الإنسان تطورت. فهل الشر في الرق اكتشف الآن، أم أنه تكون مع وعي الإنسان؟ لنأخذ مثالا آخر: أكل لحوم البشر. في بعض الشعوب القديمة كان مقبولا طقوسيا، اليوم يعد قمة الوحشية. هل هذه القيم نزلت من السماء؟ لا، بل تكونت بفعل تطور حس الإنسان بذاته وبالآخر. وهنا تكمن فكرة النسبية الأخلاقية. الأخلاق ليست قوانين فيزيائية، بل قيم بشرية تبنى عبر الحوار، التجربة، المصلحة والعقل. لكن النسبية لا تعني الفوضى. نحن نقيم نظما أخلاقية مدنية على أسس من الضر والمنفعة وكرامة الإنسان. إذا اتفق البشر على أن التعذيب خطأ، فهذا لا يعني أنه نسبي عدمي، بل يعني أن البشر وصلوا إلى وعي أخلاقي مشترك. الخلاصة: لا يوجد خير وشر مكتوبين في لوح محفوظ، بل هناك عقل إنساني يتعلم ويخطئ ويتطور. وكلما تحررت الأخلاق من المطلقات المفروضة زادت إنسانيتها. أحمد منصور: أشكرك أخي مازن، لكن هنا نصل إلى عمق الخلاف. أنا أرى أن الخير والشر قيم مطلقة موضوعية، ليست خاضعة رأي البشر، بل صادرة عن خالقهم. إذا سلمنا بأن الخير والشر نسبيان، فسنبرر المجازر، العبودية، الاغتصاب، إن وجد من يراها عادية في ثقافته. ومن نحن حتى نحكم على ثقافة أخرى؟ إن لم يكن هناك مرجع موضوعي أعلى، فلا حق لأحد أن يدين أحدا. لكن الإسلام، وهنا أتحدث عن فهم دقيق، لا يلغي العقل، بل يرشده. الخير في الإسلام ليس عبثيا، بل متناسق مع الفطرة. فأقم وجهك للدين حنيفا، فطرة الله التي فطر الناس عليها. والشر لا يكون شرا فقط لأنه يلحق ضرا، بل لأنه يخالف أمر الله الذي يعلم المصلحة الحقيقية الدائمة لا المؤقتة. دعني أوضح. أنت تقول إن الرق كان مقبولا ثم أصبح مرفوضا، لكن هذا لا يثبت أن الشر نسبي، بل يثبت أن فهم الإنسان قاصر، وأنه كلما اقترب من الأخلاق الإلهية ارتقى. إذا جعلنا الأخلاق خاضعة للتطور الثقافي فقط، فبماذا نحكم على النازية أو على من يستعبدون النساء باسم ثقافتهم؟ لا يمكننا أن نقول لهم أنتم على خطأ.
إلا إذا اعترفنا بوجود مقياس أعلى من الإنسان. وهنا يكمن الفرق. في الإسلام يوجد ميزان أخلاقي ثابت، لكنه مرن في التطبيق دون أن يغير جوهره. التعقيب المتبادل: مازن، أحترم رأيك، لكن الإشكال أنك تسمي فهما دينيا معينا مطلقا، مع أن الأديان تختلف فيما تراه خيرا أو شرا. فهل الله عند الجميع واحد؟ وهل القيم واحدة؟ ثم من يحدد فهم الشريعة؟ الإنسان، أليس كذلك؟ إذا لا مفر من النسبية في الفهم البشري. أحمد: وهنا الخطورة. إذا جعلنا الإنسان هو المقياس صارت الأخلاق تابعة للقوة، المال، الغريزة. الإيمان بالمطلق هو ما يحمي الأخلاق من العبث. نعم، الأفهام تختلف، لكن المرجع الإلهي يبقى هو الضابط في النهاية. نهاية المقدم: شكرا لكما على الطرح العميق. في هذه الجولة سمعنا طرفا يقول إن الخير والشر نسبيان ويبنيان اجتماعيا، وطرفا آخر يرى أن الخير والشر قيم ثابتة من الله. في الجولة الثالثة نقترب أكثر من سؤال جوهري: ما الذي يدفع الإنسان إلى أن يكون أخلاقيا؟ هل هو الدين؟ القانون؟ الضمير؟ تابعونا. هل ترغب أن أكمل مباشرة بالجولة الثالثة الآن؟ ممتاز. ننتقل الآن إلى الجولة الثالثة. ما الدافع للالتزام الأخلاقي؟ هل هو الدين أم الضمير؟ الموضوع: ما الذي يدفع الإنسان ليكون أخلاقيا حين لا يراقبه أحد؟ هل الحاجة إلى الإله؟ إلى القانون؟ إلى قبول المجتمع؟ أم هناك ضمير داخلي؟ مرحبا بكم في الجولة الثالثة من مناظرتنا. بعد أن ناقشنا في الجولة السابقة ما إذا كانت الأخلاق مطلقة أم نسبية، نطرح اليوم سؤالا شديد العمق والعملية: ما الذي يدفع الإنسان للالتزام بالأخلاق في غياب الرقيب؟ هل نحتاج إلى إيمان ديني لضبط سلوكنا؟ أم أن الضمير الإنساني كاف؟ نبدأ هذه الجولة مع الأستاذ أحمد منصور. شكرا لكم. في الحقيقة هذا هو جوهر المسألة كلها. لماذا أكون صادقا عندما لا يراني أحد؟ لماذا لا أسرق عندما أستطيع؟ لماذا أساعد المحتاج ولا مصلحة لي؟ في التصور الإسلامي الجواب واضح: لأنني أؤمن بالله الذي يراني ويحاسبني، وأعلم أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. الدافع الأخلاقي في الإسلام ليس مجرد عادة، بل عقيدة داخلية تربيني على المراقبة الذاتية. صحيح أن بعض الناس يفعلون الخير بلا دين، لكن هل يفعلونه دوما؟ هل يصمدون أمام الإغراء؟ وهل لديهم ما يسمى بالرقابة الداخلية الثابتة في غياب القانون أو العرف؟ دعني أضرب مثالا: لو كنت في بلد لا قانون فيه ولا كاميرات ولا مجتمع يراقب، فما الذي يمنع إنسانا من أن يسرق أو يظلم؟ إن لم يكن يؤمن بإله يحاسبه بعد الموت، فما المانع الحقيقي؟ هنا تظهر عظمة الدين كضمان أخلاقي دائم، لأنه يربي الإنسان على مراقبة ذاتية قائمة على الإيمان لا على الخوف من الناس. ثم هناك بعد آخر في الإسلام: الأخلاق ليست فقط لتجنب العقوبة، بل لأن رضا الله هو الغاية العليا، والإنسان يحب الخير لأنه يحب خالقه ويحب أن يكون نقيا أمامه. بالتالي الدافع الأخلاقي في الإسلام مزدوج: آخر، مراقبة الله، الإحسان، حب الخير لوجه الله، وما أعظمها من مدرسة تربوية. مازن: شكرا لك أخي أحمد، لكنني أرى الأمر من زاوية أخرى تماما. أنا أقول الضمير الإنساني كاف، بل أقوى من أي رقيب خارجي، وليس الإنسان بحاجة إلى غيب ليكون صالحا، بل إلى فهم وتعاطف وشعور بالمسؤولية. دعوني أسأل: هل كل المؤمنين ملتزمون بالأخلاق؟ هل كل من يذهب إلى المسجد أو الكنيسة صادق وأمين؟ بل أليس بعض المفسدين في الأرض ممن يرفعون شعار الدين؟ فإذا ليس الإيمان وحده ضامنا للسلوك. ثم لنكن صرحاء: كثير من غير المؤمنين يتطوعون، ينقذون، يساعدون، يضحون من أجل الآخرين. فما الذي يدفعهم؟ ضميرهم الإنساني وتعاطفهم الفطري وفهمهم لأثر أفعالهم.
نحن نطور أخلاقنا كما نطور لغتنا، بالتفاعل، التعلم والتجربة، ولا نحتاج إلى رقابة خفية بل إلى وعي عميق. ثم هناك بعد مهم: أليس من الأسمى أن أفعل الخير لأنني أراه خيرا، وليس فقط لأنني أخشى العقاب؟ أنا لا أقتل لأن القتل خطأ، لا لأني أخاف الجحيم، ولا أسرق لأنني أحترم حقوق الآخرين، لا لأنني أترقب نارا بعد الموت. هذه أخلاق نابعة من الداخل، من الإنسان إلى الإنسان. وهنا الفرق الجوهري: الدين يقدم دافعا خارجيا، إله، عقاب، جنة. أما اللاديني فيؤمن أن الإنسان قادر على أن يكون أخلاقيا لأنه إنسان. التعقيب المتبادل، سفد دق. أحمد أشكن أشكرك. سؤالي لك: ما الذي يضمن ثبات هذا الضمير؟ ألا يتأثر بالظروف؟ ألا ترى أن الإنسان قد يبرر لنفسه الشر إن غابت المراقبة الخارجية؟ الدين لا يلغي الضمير، بل يقويه ويثبته، ويمنح الإنسان شعورا دائما بالمعنى والمحاسبة. مازن، كلامك مفهوم، لكن الإيمان ليس متاحا للجميع ولا يمكن فرضه، ومع ذلك نرى أخلاقيات عظيمة لدى أناس لا يؤمنون. بل أحيانا الضمير أقوى من العقيدة، لأنه لا يساوم ولا يوظف سياسيا. نهاية الجولة الثالثة. مقدم: في هذه الجولة رأينا طرحين متكاملين ومتناقضين. المسلم يرى أن الدين يضمن الالتزام الأخلاقي عبر رقابة إلهية ومحبة لله. اللاديني يرى أن الضمير الإنساني يكفي، بل أكثر نقاء، لأنه لا ينتظر جائزة أو يخشى عقابا. في الجولة الرابعة سنطرح سؤالا حساسا للغاية: هل غياب الإيمان يؤدي إلى انحلال أخلاقي، أم أن ذلك مجرد وهم شائع؟ هل ننتقل إلى الجولة الرابعة الآن؟ رائع. نتابع معك الجولة الرابعة من هذه المناظرة الاحترافية الطويلة. الجولة الرابعة: هل غياب الإيمان يؤدي إلى انحلال أخلاقي؟ الموضوع: هل يؤدي غياب الدين إلى تدهور أخلاقي في المجتمعات والأفراد، أم أن المجتمعات يمكن أن تحافظ على القيم دون إيمان؟ المقدم: مرحبا بكم مجددا في الجولة الرابعة من مناظرتنا الفكرية حول مرجعية الأخلاق بين المسلم واللاديني. في الجولة السابقة ناقشنا مصدر الالتزام الأخلاقي: هل هو الدين أم الضمير؟ أما اليوم فنسأل سؤالا يثار كثيرا في الجدل العام: هل غياب الإيمان يؤدي بالضرورة إلى انحدار أخلاقي، أم أن ذلك مجرد خرافة؟ نبدأ هذه المرة مع الأستاذ مازن طه اللاديني. أشكركم. في البداية دعونا نفكك هذه الفكرة المتكررة أن الإنسان بدون دين ينزلق نحو الفساد والانحلال الأخلاقي. هذه الفكرة منتشرة، لكنها لا تصمد أمام الواقع والتجربة. خذوا مثلا دولة مثل السويد، النرويج، فنلندا، اليابان وغيرها من المجتمعات ذات النسبة العالية من غير المتدينين. هل هي مجتمعات منحلة أخلاقيا، أم أنها من أكثر المجتمعات احتراما للقانون، للمساواة، للشفافية ولحقوق الإنسان؟ وبالمقابل، هل المجتمعات الأكثر تدينا ظاهريا تخلو من الفساد؟ للأسف لا، بل في كثير من الأحيان نجد جرائم أخلاقية ترتكب باسم الدين أو تغطى بالخطاب الديني. ما أريد قوله واضح: الانضباط الأخلاقي لا يرتبط بمقدار الإيمان الظاهري، بل بجودة التربية، بالقانون، بالثقافة وبالعدالة. غياب الإيمان لا يعني بالضرورة غياب الأخلاق، تماما كما أن وجود الدين لا يضمن الفضيلة. بل إنني أذهب أبعد: حين يختزل الضمير في الخوف من العقاب الإلهي يصبح سلوكا ميكانيكيا لا أخلاقيا. أما الأخلاق الحقيقية فهي تلك التي يلتزم بها الإنسان حين لا ينتظر شيئا بالمقابل، لا جنة ولا نار. الانحلال الأخلاقي لا يأتي من غياب الإيمان، بل من غياب العدالة، القهر، الجهل، الاستبداد، وانهيار القيم التربوية. وهذه كلها يمكن أن تحدث في مجتمع ديني أو غير ديني. أقولها بوضوح: الدين قد يكون محفزا على الأخلاق، لكنه ليس شرطا لها ولا ضمانا ضد انحلال. أحمد منصور:
أشكرك على الطرح، وأسمح لي أن أعلق عليه بهدوء. أولا، حين نتكلم عن العلاقة بين الإيمان والانضباط الأخلاقي لا نتحدث عن مظهر السلوك فقط، بل عن عمق القيمة ومعناها وغرضها. نعم، هناك مجتمعات غير دينية متحضرة سلوكيا، لكن هل هذه الأخلاق ثابتة الجذر أم مرتبطة بمزاج الثقافة؟ بمجرد تغير المزاج العام أو المنفعة تتغير معها القيم. خذ مثلا موضوع القتل الرحيم أو التحول الجنسي عند القاصرين أو تسليع الجسد، كلها أصبحت مقبولة تدريجيا في مجتمعات غير دينية، بينما المسلم يراها انتهاكا أخلاقيا واضحا. فمن يملك الحق في ترسيم الخط الفاصل بين الفضيلة والرذيلة إذا لم يكن هناك مرجع أعلى من الإنسان؟ ثانيا، غياب الإيمان يعني غياب الحساب المطلق، أي أن الإنسان لا يشعر بوجود محكمة عليا تحاسبه حتى لو أفلت من كل القوانين. وفي هذا خطر هائل، لأن الضمير مهما كان قويا يمكن خداعه، تبريره وتطويعه. أما المؤمن فهو يعرف أن الله مطلع عليه في السر والعلن، وأنه مسؤول عن أفعاله أمام خالق لا يمكن التلاعب به، وهذا هو ما يولد الخشية الأخلاقية الحقيقية. ثالثا، حين نغفل البعد الروحي في حياة الإنسان ونجعل الأخلاق مجرد قواعد اجتماعية نفقدها عمقها الإنساني الحقيقي. الإسلام لا يمنع فقط الفعل، بل يطهر النية ويدعو إلى التسامي والإحسان، بل يقول: إن الله لا ينظر إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. الخلاصة: غياب الإيمان لا يؤدي دائما إلى الانحلال، لكن يضعف الحصانة الأخلاقية الداخلية ويجعل القيم معرضة للتلاعب والهوى. أحترم وجهة نظرك، لكن سؤالي: هل ترى أن الأخلاق التي تصمد فقط بالخوف من العقاب الإلهي هي أخلاق حقيقية؟ ولماذا لا نثق بقدرة الإنسان على بناء ضميره من دون رقابة غيبية؟ ثم من قال إن الإيمان دائما ينتج الرحمة، ألم نرى حروبا وقتلا باسم الدين؟ أحمد، أتفق معك أن الخوف وحده لا يصنع الأخلاق، ولهذا الإسلام يجعل النية والإخلاص ومحبة الله أساسا للسلوك. لكن الإنسان بدون مرجعية عالية قد يصنع أخلاقا على مقاسه تتغير مع المصلحة. أما الدين فهو ما يبقي الضمير يقظا حتى في أصعب الظروف. نهاية الجولة الرابعة. المقدم: في هذه الجولة سمعنا طرحين عميقين. الأستاذ مازن يرى أن غياب الإيمان لا ينتج بالضرورة انحلالا أخلاقيا، وأن الإنسان قادر على بناء مجتمعات عادلة بالضمير والتربية. أما الأستاذ أحمد فيؤكد أن الإيمان يوفر عمقا وضمانة ثابتة للأخلاق، ويحذر من سقوط القيم حين يصبح الإنسان هو الحكم الوحيد. ننتقل في الجولة الخامسة إلى سؤال حساس فلسفيا وأخلاقيا: هل تزعج الحياة والموت بدون إيمان؟ نتابع إذن مع الجولة الخامسة: هل هناك معنى للحياة والموت بدون إيمان؟ الموضوع: في غياب الإيمان بالله واليوم الآخر، هل يحتفظ الوجود الإنساني بمعناه؟ أم أن الدين هو ما يمنح الحياة معناها العميق؟ المقدم: أهلا بكم مجددا في الجولة الخامسة من مناظرتنا حول مرجعية الأخلاق بين المسلم واللاديني. ناقشنا سابقا العلاقة بين الإيمان والانحلال الأخلاقي، واليوم ننتقل إلى سؤال أكثر عمقا ووجودية: ما معنى الحياة؟ ولماذا نحيا؟ وهل للموت نهاية أم بداية؟ هل يستطيع الإنسان أن يجيب عن هذه الأسئلة بمعزل عن الدين؟ أم أن الإيمان بالله واليوم الآخر هو الذي يمنح للحياة معناها؟ نبدأ هذه الجولة مع الأستاذ أحمد منصور المسلم. شكرا لك. السؤال عن معنى الحياة ليس فلسفيا فقط، بل هو سؤال عملي وإنساني بامتياز. في التصور الإسلامي الإنسان خلق لهدف عظيم: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، أي أن الحياة ليست عبثا بل رسالة واختبار، والموت ليس نهاية بل انتقال إلى مرحلة أخرى حيث تبدأ الحسابات الحقيقية. هذا التصور يمنح الإنسان 3 أشياء أساسية:
المعنى: أنا لست كائنا بيولوجيا عابرا، بل عبد لخالق حكيم ابتلى وأكرم. القيمة: كل لحظة في حياتي لها وزن لأنني مسؤول عنها. فلا الأمل: حتى في أقصى لحظات الألم هناك رجاء وثواب في الآخرة. أما في التصور اللاديني حسب فهمي، فالحياة مصادفة بيولوجية لا غاية لها، والموت نهاية شاملة. فما القيمة الحقيقية للسعي للخير للعدالة؟ إنك تسأفنا كما تفنى الحجارة. ثم من يعطي قيمة للموت للمظلومين الذين ماتوا دون إنصاف؟ من يعيدلهم حقوقهم إن هناك حساب بعد الموت؟ في غياب الإيمان الحياة تفقد معناها الأعمق، ويتحول الإنسان إلى مجرد كائن يحاول النجاة، لا رسالة له ولا أفق يتجاوز قبره. لكن في الإيمان يصبح الموت بداية النور، وتتحول الحياة إلى فرصة للتزكية والتقرب والسمو. لهذا قال القرآن: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فالمعنى لا ينبع فقط من الاختيار الشخصي، بل من معرفة الغاية الكونية والربانية. مازن طه، شكرا لك. لكن دعني أبدأ بسؤال عكسي: هل نحتاج إلى قصة كونية مفروضة لنشعر بالمعنى؟ أم أن المعنى الحقيقي هو ما نخلقه نحن في حياتنا، في حبنا، في عملنا، في صداقاتنا؟ أنا أرفض فكرة أن الحياة بلا دين عبث، بل أقول الحياة لا تصبح ذات معنى إلا عندما نمنحها نحن هذا المعنى. ليس شرطا أن تكون الحياة أبدية لكي تكون ثمينة، بل ربما لأنها مؤقتة تصبح أغلى وأعمق. هل أحتاج إلى خلود لكي أحب أمي؟ هل أحتاج إلى حساب إلهي لأكون مخلصا لصديقي؟ بل ربما القيمة الحقيقية تكمن في أنني أفعل الخير دون وعد أو تهديد، وأنني أحب لأن الحب جميل، وأساعد لأنني أدرك معاناة الآخر، وأبكي لأنني إنسان. أما الموت فأراه نهاية طبيعية للحياة، ولا يعني زوال المعنى، بل يدعونا لصنعه هنا الآن بوعينا وحريتنا. نحن لسنا بحاجة إلى إيمان خارجي لنقدر الجمال أو نحب أو نضحي، بل يكفي أن ندرك أننا جزء من هذا الوجود العظيم، وأن لحظاتنا ثمينة لأنها نادرة. ثم إن جعل الحياة اختبارا فقط يقلل من جمالها الفوري. أنا لا أريد أن أعيش فقط لأكافئ أو أحاسب، بل أريد أن أعيش لأكون إنسانا صادقا الآن، لا من أجل الجنة ولا خوفا من النار، بل لأجل الإنسان. هذا هو المعنى الذي أؤمن به، أنني أنا من يخلق لحياته غاية، لا أن تفرض عليه غاية من خارجه. التعقيب المتبادل. أحمد: أحترم هذا الطرح الإنساني، لكنه يغفل شيئا مهما. هل يكفي أن نمنح لحياتنا معنى ذاتيا إن كنا نعلم أن كل شيء سينتهي بلا هدف؟ ثم ماذا نقول عن الطفل الذي يقتل ظلما؟ عن المظلوم الذي لم ينصفه أحد؟ أليس من العدل أن تكون هناك حياة بعد الموت تعيد التوازن؟ بدون هذا الأفق المعاناة تصبح بلا حكمة، والموت بلا إنصاف. مازن: ربما، لكن هذا لا يعني أن الخرافة أفضل من الحقيقة. ليس كل ما يريحنا يكون حقيقيا، والمعنى لا يعني وجود حياة بعد الموت بالضرورة، بل يكفي أن نعيشها بكل وعي ومسؤولية الآن. أما العدل المطلق فقد يكون حلما، لكنه لا يبرر الإيمان إن لم يكن قائما على الدليل. نهاية الجولة الخامسة. المقدم. في هذه الجولة تعمقنا في جوهر الوجود. الأستاذ أحمد يرى أن الإيمان بالله والحياة الآخرة هو ما يمنح الحياة قيمتها، وبدونه تصبح بلا غاية. الأستاذ مازن يرى أن الإنسان هو من يخلق لمعنى حياته، وأن الوعي والمحبة كافيان ليعيش الإنسان حياة ذات قيمة حتى بدون إيمان. ننتقل في الجولة السادسة إلى سؤال بالغ الأهمية: هل يمكن بناء قوانين وأخلاق عامة للبشرية بدون الرجوع للدين؟ نواصل معك الآن. الجولة السادسة: هل يمكن بناء منظومة أخلاقية وقانونية إنسانية بدون دين؟ الموضوع: في غياب الدين هل تستطيع المجتمعات البشرية أن تبني أخلاقا وقوانين عادلة وعالمية؟ المقدم: أهلا وسهلا بكم في الجولة السادسة
من مناظرتنا حول مرجعية الأخلاق عند المسلم واللاديني. اقتربنا من نهاية هذه الرحلة الفكرية الغنية، ونتناول اليوم قضية عملية جدا. هل من الممكن تأسيس أخلاق وقوانين إنسانية شاملة ومستقرة دون الرجوع إلى الدين؟ بمعنى آخر، هل يمكن للبشرية أن تتفق على الخير والشر، الحقوق والواجبات، العدالة والظلم من دون سند ديني؟ نبدأ هذه الجولة مع الأستاذ مازن. مازن طه، شكرا لك. سأبدأ بإجابة مباشرة. نعم، يمكن وقد حصل فعلا أن تبني المجتمعات منظومات أخلاقية وقانونية راقية دون حاجة إلى دين. خذ مثلا الإعلان العالمي لحقوق الإنسان الصادر عن الأمم المتحدة عام 1988. هل استند إلى مرجعية دينية معينة؟ لا، بل إلى الكرامة الإنسانية المشتركة. هذا الإعلان أصبح الأساس الأخلاقي والقانوني الذي تلجأ إليه الدول حين تريد الدفاع عن كرامة الإنسان بغض النظر عن دينه أو معتقده. ثم حين نتأمل عبر التاريخ نرى أن قوانين روما القديمة، ميثاق كورش الكبير في فارس، الفلسفة الكونفوشيوسية في الصين، حتى دساتير الدول الحديثة العلمانية، كلها منظومات أخلاقية وقانونية غير دينية، ومع ذلك كانت فعالة في ضبط المجتمعات. إذن ما الذي نحتاجه لبناء أخلاق عامة؟ وافل العقل الجماعي. البشر قادرون على التعلم من تجاربهم والاتفاق على ما ينفعهم ويضرهم. التعاطف الطبيعي. البشر بطبيعتهم يميلون إلى التعاون والحماية المتبادلة. المصلحة المشتركة. القانون ينشأ حين تتلاقى مصالح الأفراد في مجتمع ما. آبر الخبرة والتجربة. كل حضارة طورت منظومتها الأخلاقية بالتجربة، لا فقط بالوحي. أما الدين فحين يفرض كأساس للتشريع يصبح معرضا لإشكاليات كثيرة. اختلاف الأديان والطوائف. أي دين نأخذ كمرجع؟ التفسير البشري للنصوص. الدين قد يكون مطلقا، لكن من يفسره بشر ناقصون. الجمود أمام التغيرات. الدين يصعب تحديث القوانين لتواكب العصر. أخيرا، الأخلاق النابعة من التفاهم البشري المشترك أكثر قدرة على الاستمرار في عالم متنوع، بينما الأخلاق الدينية قد تصلح لأتباعها، لكن لا يمكن فرضها على الجميع. أحمد منصور ستوش، أشكرك، لكن اسمح لي أن أطرح نقطة أساسية. هل يمكن تأسيس الأخلاق على قاعدة بشرية متغيرة دون أن تتحول إلى فوضى نسبية؟ حين تبنى الأخلاق على العقل أو المصلحة فقط فإنها تصبح مرنة إلى حد الخطورة. ما يعد قانونا إنسانيا اليوم قد يصبح جريمة بعد عقد أو عقدين، والعكس. خذ مثلا قبل 50 عاما الإجهاض كان جريمة في دول كثيرة، اليوم هو حق. في بعض المجتمعات عقوبة الإعدام مقبولة، وفي أخرى تعد انتهاكا لحقوق الإنسان. قوانين الشذوذ، المخدرات، تغيير الجنس، كلها تتأرجح بتغير الثقافة لا المبادئ. فأين الثبات القيمي الذي يبني عليه الإنسان حياته إن كانت المرجعية عقلا بشريا متقلبا؟ أما الدين فمرجعيته ثابتة وواضحة. ثم هناك جانب آخر. الأخلاق ليست فقط قوانين تنظم المجتمع، بل هي صلة بين الإنسان وضميره، بينه وبين ربه. الإسلام مثلا لا يجرم فقط الفعل، بل يهذب النية ويربي الفرد على مراقبة النفس، وليس فقط مراقبة الشرطة أو القانون. حين تقول لا تسرق لأنك تحب أخاك، هذا جميل، لكن حين تقول لا تسرق لأن الله يراك وستحاسب بين يديه، فهذا يعمق الضبط الداخلي ويخلق إنسانا مراقبا ذاته، لا فقط خائفا من النظام. أيضا لا ننسى أن التشريع الإسلامي يحتوي على منظومة عدالة متكاملة. الحدود، الكفارات، الحقوق، العقوبات، كلها تحقق توازنا بين العدل والرحمة. صحيح أن البشر يفسرون الدين، لكن هذا لا يلغي أن الأصل في الدين هو مرجعية إلهية لا تتغير بتغير الموضات الفكرية. لهذا أرى أن القوانين غير الدينية قد تنظم المجتمع، لكنها لا تزرع الضمير، ولا تنتج إنسانا يخاف من ظلمه لنفسه والناس حتى حين لا يراه أحد.
التعقيب المتبادل. مازن، أتفق معك أن الدين يضيف بعدا روحيا، لكن المشكلة حين يتحول هذا البعد إلى تشريع فوقي يفرض على الجميع. في مجتمع متنوع لا يمكن فرض مرجعية دينية واحدة. القانون المدني ينبع من التفاهم بين الناس، لا من نزول وحي. فهمت قصدك، لكن أذكرك أن المرجعية الإلهية لا تعني فرض الدين بالقوة، بل تعني وجود ميزان ثابت للأخلاق. حين يترك هذا الميزان للعقل وحده قد يبرر الإنسان أي شيء، والتاريخ شاهد على مجازر ارتكبت تحت شعار العقل والسياسة والمصلحة. نهاية الجولة السادسة. المقدم. ختاما لهذه الجولة نلخص الطرحين. الأستاذ مازن يرى أن القيم والقوانين يمكن بناؤها على العقل والخبرة والمصلحة المشتركة دون حاجة إلى دين. الأستاذ أحمد يؤكد أن المرجعية الثابتة للأخلاق لا يمكن أن تأتي إلا من خالق حكيم، وأن الأخلاق البشرية إذا تركت وحدها أصبحت متقلبة وخطيرة. نصل الآن إلى الجولة السابعة والأخيرة. هل يستطيع المسلم واللاديني العيش سويا في انسجام أخلاقي ومجتمعي؟ هل تود أن نبدأ بها الآن؟ رائع، نكمل المناظرة الآن بالجولة السابعة والأخيرة. الجولة السابعة. هل يستطيع المسلم واللاديني العيش سويا في انسجام أخلاقي ومجتمعي؟ الموضوع: هل يمكن التعايش بين مرجعيات أخلاقية مختلفة دينية وغير دينية في مجتمع واحد دون صدام أو إقصاء؟ المقدم. نرحب بكم في الجولة الأخيرة من هذه المناظرة الممتدة والعميقة. سؤالنا الختامي يحاول تجاوز الطرح النظري إلى الواقع. هل يمكن أن يتعايش المسلم ذو المرجعية الأخلاقية الدينية مع اللاديني الذي يستمد أخلاقه من العقل والتجربة في مجتمع واحد؟ هل يمكن أن يحترم كل منهما الآخر رغم اختلاف الجذور الأخلاقية؟ هل الصدام أمر حتمي؟ نبدأ مع الأستاذ أحمد منصور. شكرا لك. سأبدأ من القرآن الكريم نفسه. لا إكراه في الدين، ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا. الإسلام يقر بوجود التنوع العقدي والأخلاقي، ولا يدعو إلى فرض منظومته على الآخرين بالعنف أو الكراهية، بل يدعو إلى التعايش، لكن وفق الشروط تحفظ احترام العقيدة والهوية. بمعنى آخر، نعم، يمكن أن يعيش المسلم واللاديني معا إذا وجدت هذه الشروط الثلاثة. الاحترام المتبادل، لا يستهزئ أحد بمعتقدات الآخر ولا يفرض قناعاته على غيره. الضوابط القانونية المشتركة، يتم الاتفاق على قوانين مدنية تنظم الحياة العامة دون مساس بثوابت العقيدة. الحرية بضوابطها، كل شخص حر في اختياره طالما لم يجاهر بإهانة المقدسات أو إفساد المنظومة الأخلاقية العامة. المجتمعات الإسلامية عبر التاريخ كالخلافة الأموية والعباسية شهدت تعايش المسلمين مع اليهود والنصارى والمجوس، وكان لكل طائفة قانونها الخاص دون صدام كبير. لكن المشكلة تظهر حين يحاول أحد الطرفين الهيمنة الفكرية، كأن يسخر اللاديني من الدين ويعتبره تخلفا، أو يطالب بتجريده من الحياة العامة، أو حين يريد المتدين فرض تطبيق الشريعة على الجميع دون حوار أو قبول. المسلم ملتزم أخلاقيا بأن يكون رحيما عادلا صادقا حتى مع من يخالفه، لكن هذا لا يعني أن يتنازل عن ثوابته أو يتساوى الخير والشر في نظره. التعايش لا يعني إذابة الفروقات، بل قبولها ضمن إطار من الانضباط والاحترام. مازنطة. شكرا لك. وأنا كذلك أؤمن أن التعايش ممكن بل ضروري، وإلا سنتحول إلى مجتمعات إقصائية متعصبة. لكن لنكن واقعيين، التعايش لا يمكن أن يتحقق إلا في ظل دولة مدنية تفصل بين الدين والقانون. لماذا؟ لأن أي قانون ديني يطبق على غير أتباعه يصبح ظلما لهم، كما أن أي نقد أو مسائل للدين تصبح تجديفا أو ردة. العيش المشترك بين المسلم واللاديني أو المسيحي أو البوذي يحتاج إلى
مرجعية قانونية محايدة، لا إسلامية ولا لا دينية، بل قائمة على حقوق الإنسان، على حرية الفكر وتعبير متساوية دون خوف من تهم التكفير أو التخوين. دولة تؤمن بالتعدد لا بالتفوق الأخلاقي لأي فئة. التعايش الحقيقي يعني أن يكون لي الحق في إعلان قيمي كما لك الحق في إعلان قيمك، أن يحترم كلا النظامين الأخلاقيين دون إلغاء أو تسفيه، أن يتساوى الجميع أمام القانون لا حسب مرجعيتهم الدينية. أعرف كثيرا من المسلمين المعتدلين الذين يعيشون مع لا دينيين في شركات، جامعات، عائلات دون مشاكل، لكن الخطر يظهر حين تتحول المرجعية الدينية إلى منبع للتمييز. هذا لا يصلح لأنه لا يؤمن بالله، هذه لا تعامل لأنها غير محجبة، ذاك يقصى لأنه يجاهر بعدم إيمانه. أي مجتمع يدار بهذه القاعدة سيقع في فوضى الهوية وينتج التطرف من الجهتين. لهذا أدعو إلى مجتمع يحترم الدين لكنه لا يخضع له سياسيا أو قانونيا، مجتمع يساوي بين المسلم واللاديني كمواطنين لا كمؤمنين أو كفار. التعقيب المتبادل. أتفهم دعوتك للدولة المدنية، لكن لا أرى تناقضا بينها وبين الهوية الدينية إذا ضبط الأمر. ما نرفضه هو الدولة اللادينية التي تقصي الدين. الدين بالنسبة للمسلم ليس فقط عبادة بل مرجعية الحياة، يجب أن نحترم ذلك كما نحترم قناعاتك اللادينية. مازن، وهذا ما أؤكده، لا أطلب إقصاء الدين بل تحييده في إدارة الشأن العام كي لا يشعر أي مواطن أنه مواطن درجة ثانية. وما دام هناك احترام متبادل يمكننا العيش معا رغم الاختلاف، وربما بفضل هذا الاختلاف. ختام الجولة السابعة والمناظرة. المقدم. هكذا نصل إلى نهاية هذه المناظرة العميقة بين منظورين أخلاقيين متمايزين. مرجعية إلهية تقدم منظومة أخلاقية شاملة تعبدية وتشريعية، ومرجعية بشرية تعتمد على العقل والتجربة والضمير الإنساني. وفي النهاية يبدو أن الجواب الواقعي للسؤال الأخير هو نعم، يمكن التعايش إذا وجد الاحترام الحقيقي والحد الأدنى من الاتفاق المدني المشترك.